في Alger المشروع تاع décharge تاع واد السمار نحاو la décharge وعطاوه شركه تركيه باش يديروا un parc تما, un parc de verdure. وين راهو لاحق؟ شوفوا الصابلات، داروا صابلات، داروا des piscines، حطوها هما ديك غلقوهم عاودوا حلوهم. الصابلات ما عملناش ال projet. قال لك في 2024 2025 عاصمه الجزائر تولي la perle de la Méditerranée. يا جماعه علاش كنتوا تمسخروا بينا؟ Pourquoi il faut 10 ans ou 15 ans pour faire quelque chose qui dure qu'une année, 2 ans? روحوا شوفوا Carthage Land في تونس الحمامات وكومباريوه مع parc تاع بن عكنون. ياك تونس ماهيش دوله اوروبيه، ماهيش دوله اقتصاديه كبيره، يعني قوه اقتصاديه كبيره ولا قوه اقليميه، ماهيش اليابان ولا الصين. روحوا شوفوا كومباريو برك، روحوا كومباريو les parcs de loisirs تاع المغرب هنا à côté تاع المروك وكومباريو معنا حنا. يعني علاش يا جماعه ما نقدروش حنا نكون عندنا une stratégie؟ Le problème, il est simple. السلطه في الجزائر ما تخممش عن المواطن. السلطه في الجزائر ما تخممش على ال plaisir تاع المواطن. السلطه في الجزائر ما